إكسبو دبي 2020. معرض دبي العالمي أو إكسبو 2020 هو معرض دولي مسجل على نطاق عالمي اختاره المكتب الدولي للمعارض BIE، يقام في دبي الإمارات العربية المتحدة في الفترة من الأول من أكتوبر لعام 2021 وحتى 31 من مارس 2022 بعد تأجيله بسبب وباء فيروس كورونا. معلومات عن إكسبو 2020 دبي. إكسبو 2020 دبي هو أكبر تجمع ثقافي في العالم يمتد على مدار 182 يوماً، مليئاً بالروعة والأحداث والأشياء التي ستذهل العالم، مع أكثر من 200 عارض وعشرات الملايين من حركة المرور من جميع أنحاء العالم في هذا المعرض الأكثر عدداً على الإطلاق. كما يمتد إكسبو 2020 دبي لمدة 6 أشهر، وهو بالتأكيد الوجهة التي يجب زيارتها والمكان الذي يجمعه العالم للمشاركة في أكوام من الأشياء التي يمكن القيام بها وتجارب الاستكشاف من الدرجة الأولى. أوضح منظمو كوفيد-19 خلال إحاطة إعلامية أمس أنه لا تغيير في ضوابط الإجراءات الاحترازية المقررة في موقع المعرض، والتي تتطلب إبراز الزوار شهادات تفيد حصولهم على لقاح كوفيد-19 أو نتيجة فحص سلبية، مؤكدين إجراء إكسبو 2020 دبي فحوص كوفيد-19 دورية ومنتظمة لجميع موظفي إكسبو والعاملين بالموقع والمشاركين الدوليين لضمان أعلى مستويات السلامة الصحية. تدور الفكرة الرئيسية لهذا المعرض حول تناوب الأفكار والابتكارات بين دول معينة في العالم، وقد اكتسبت دولة الإمارات العربية المتحدة مكانتها في استضافة الويب إكسبو 2020 بفضل موقعها الاستراتيجي. We are very happy that we won the Expo 2020. 160 countries voted for us, and this is, to me, is a great. All these countries to believe in UAE and Dubai. That's the message I got. But now we have to do something to make it even better for these people who voted for us, and to make Expo an excellent Expo. أن الفكرة الأساسية تتمحور حول تبادل الأفكار والاختراعات بين مختلف بلدان العالم، وقد حازت دولة الإمارات العربية المتحدة على دورها في استضافة معرض إكسبو 2020 بفضل موقعها الاستراتيجي. يقام معرض إكسبو 2020 ل6 أشهر، حيث يجتمع العالم للمشاركة في آلاف الأنشطة والتجارب الاستكشافية المذهلة، كما توفر دولة الإمارات العربية المتحدة أفضل الخدمات التي توفرها للزوار من فنادق ومطاعم ومرافق ترفيهية، كما يمكن لمن هم دون 18 سنة من العمر الدخول مجاني لمعرض إكسبو 2020. تجاوز عدد الزوار 53 ألف زائر من مختلف الأعمار والجنسيات خلال اليوم الأول، كما حضر ملايين المشاهدين افتراضياً حفل افتتاح إكسبو 2020 دبي من مختلف القارات، حيث استكشف أكثر من 3 ملايين شخص في أنحاء العالم محتوى المنصة التفاعلية الرائعة والمطورة عبر الإنترنت. تزايد أعداد الزوار بشكل لافت خلال الفترة المسائية التي شهدت حركة كثيفة واصطفاف طوابير طويلة من الزوار أمام العديد من الأجنحة، والتي كان من أبرزها جناح دولة الإمارات.
المملكة العربية السعودية والجناح المصري وجناح سويسرا وجناح الصين والهند والفلبين. منصة إكسبو الافتراضية على نقل إكسبو 2020 إلى العالم، وترحب دبي ب 192 دولة مشاركة ليتمكن المشاهدين في العالم الافتراضي من متابعة إكسبو 2020 من مختلف أنحاء العالم. أوقات العمل. موعد إكسبو 2020. أصبح موعد إكسبو 2020 الجديد في الفترة من 1 أكتوبر 2021 وحتى 31 من مارس 2022 نظراً للظروف السائدة بسبب جائحة كورونا، وتأجيله بهدف اتخاذ كافة الإجراءات الاحترازية كما يحتفظ الحدث باسمه القديم وهو إكسبو 2020 دبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحضور الكرام، اليوم يلتقي العالم بأسره على أرض دولة الإمارات العربية المتحدة، واليوم نشهد معا انطلاقة جديدة. نفتتح على بركة الله إكسبو 2020 دبي، والله ولي التوفيق. 2020 دبي، والله ولي التوفيق. وسيستمر المعرض من الأول من أكتوبر لعام 2021 حتى 31 مارس 2022. أما ساعات زيارة المعرض فهي كالتالي: من 10 صباحا حتى 12 صباحا منتصف الليل من السبت إلى الأربعاء، 10 صباحا حتى 2 صباحا من يومي الخميس والجمعة، تحت شعار تواصل العقول وصنع المستقبل. ويفتح أبوابه من الساعة 10 صباحا حتى منتصف الليل، وذلك من السبت إلى الأربعاء، ومن الساعة 10 صباحا حتى 2 صباحا يومي الخميس والجمعة. ومن المتوقع أن يستقطب 25 مليون زائرا بنسبة 70% من خارج دولة الإمارات العربية المتحدة، إذ تعد هذه أكبر نسبة من الزوار الدوليين الذين ينضمون إلى هذا المعرض في تاريخ معارض إكسبو الدولية الممتد منذ 170 عاما، حيث سيقام نحو 60 عرضا حيا بشكل يومي. تشمل المنطقة على أكثر من 200 منفذا لبيع الأطعمة والمشروبات، ويعتبر معرض إكسبو دبي 2020 المعرض الدولي الأول والأكبر على المستوى العالمي منذ بداية الوباء، ومن المتوقع أن يستقطب 25 مليون زائر من جميع أنحاء العالم. تذاكر إكسبو 2020. أعلن إكسبو 2020 دبي عن بدء بيع التذاكر في 18 من يوليو عام 2021، ويتوجب على جميع الزوار حجز تذاكر إكسبو 2020 وتسجيل بياناتهم حتى يسمح لهم بالدخول إلى المعرض، ويمكن إجراء حجز مسبق ليوم واحد لتجنب الانتظار في صفوف أجنحة إحدى الدول المشاركة المراد زيارتها، أو من الممكن القيام بإجراء التسجيل على بوابات الأجنحة. أهمية المشاركة في إكسبو 2020 دبي. سيقدم المعرض بشكل جماعي أكثر من 200 جهة متعاونة تتكون من 192 دولة، بالإضافة إلى الشركات والمؤسسات متعددة الجنسيات والهيئات الأكاديمية للتعامل مع التحديات التي تمر عبر العالم، والمشاركة في تنمية عالم جديد على مدار 6 أشهر من الاحتفال بالإبداع والابتكار والنمو والثقافة. ينظر إليه على أنه أكبر تطابق في سجلات إكسبو العالمي في عبارات التأمين وجذب الزوار العالميين، حيث استقطب أكثر من 200 مساهم و25 مليون زائر
كما أنه يتزامن مع الذكرى 40 لتأسيس مجلس التعاون والذكرى 50 لدولة الإمارات العربية المتحدة، والتي تتجلى أهمية إكسبو 2020 من خلال استخدام حقيقة أنه أول إكسبو عالمي يقام في الشرق الأوسط وإفريقيا ومنطقة جنوب آسيا. إنجازات إكسبو دبي 2020: الاستدامة والتنقل والفرص. عقدت اللجنة العليا لإكسبو 2020 اجتماعاً أشارت خلاله إلى نمو عمليات التطوير في جناح دولة الإمارات العربية المتحدة وأجنحة الاستدامة والتنقل، وهما موضوعان مهمان في المعرض إلى جانب موضوع الفرص. خلال الاجتماع تمت مراجعة المشاركات العالمية في المعرض بشكل إضافي، وكان من المعتاد توضيح أن مجموعة كبيرة من الدول التي تحققت من مشاركتها حتى وصلت بعض المسافة إلى 192. وقد ثبت أيضاً مرة أخرى أن طاقم إكسبو 2020 يكثف جهوده للحصول على أروع بطولة في العالم. وحافظ الاجتماع الذي كان يعقد في مقر إكسبو 2020 في دبي على عرض تقديمي باستخدام المجلس الوطني للإعلام حول تطوير العمل التنموي في الجناح الوطني لدولة الإمارات العربية المتحدة. منصة عالمية للإبداع والابتكار إكسبو دبي لايف، رؤية استراتيجية مميزة يعمل بموجبها إكسبو دبي على أن يكون منصة عالمية رائدة تحفز الإبداع والابتكار والعمل الإنساني والاجتماعي المشترك، انطلاقا من شعار تواصل العقول وصنع المستقبل. من هذا النحو تم إطلاق العديد من المبادرات لتعكس هذه الرؤية، ويحتل برنامج إكسبو لايف الصدارة في ذلك، حيث يعمل على تقديم المنح وإنشاء شبكة عالمية للعمل المشترك من خلال تشجيع المبتكرين ورواد الأعمال في جميع أنحاء العالم. تبلغ ميزانية البرنامج 100 مليون دولار، منها 121 مشروعاً من 65 دولة تم تمويلها حتى الآن على مدار 4 دورات. إكسبو دبي 2020 هو حدث عالمي فريد تستضيفه دبي خلال الفترة من أكتوبر 2020 وحتى 31 من مارس 2022، حيث تجتمع 192 دولة حول العالم لتقديم تجارب غير مسبوقة حول ثقافتهم وإبداعهم وكل ما اشتهروا به على مختلف المستويات. جناح الصين في إكسبو 2020. حضرت رحمة بن عبد الرحمن الشامسي القنصل العام لدولة الإمارات العربية المتحدة في غوانغو حفل افتتاح الحدث الترويجي إغواندونغ لجناح الصين في إكسبو 2020 دبي في مركز بايون الدولي للمؤتمرات في غوانغو. وألقى الشامسي كلمة بهذه المناسبة قال فيها: إكسبو 2020 دبي هو أكبر حدث في الوطن العربي، حيث من المتوقع أن تشارك 192 دولة، وسيصل عدد الزوار اليومي من 150 ألف إلى 200 ألف زائر. الحضور الخليجي المذهل في إكسبو. أعرب صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي حفظه الله عن ترحيبه الصادق بالمشاركة الخليجية الفردية في إكسبو 2020 دبي، مؤكداً أن الحضور الخليجي المميز في الحدث العالمي الأساسي ومع تجمعه الأول في الشرق الأوسط فهو يمثل نافذة ضرورية يتعرف من خلالها العالم على ثقافتنا الخليجية الفعلية وتراثنا التاريخي وحضارتنا المتجذرة في التاريخ، كذلك إعلام العالم بطموحاتنا والمشاريع والمبادرات والحزم والتحسينات المصاحبة التي تؤكد دول الخليج العربي حرصها على الحصول على مناصب ريادية متفوقة في مجالات متنوعة. المستقبل الآن. كان صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم يتوق للذهاب إلى جناح دولة قطر الشقيقة في إكسبو 2020 دبي، المكان الذي اطلع سموه ذات مرة على طباعة صغيرة للمشاركة القطرية عبر جناحها الذي يحمل الشعار المستقبل هو الآن، ويتم وضعه في منطقة الفرص. كما استمع سموه إلى إحصائيات حول أبرز الأحلام التي تسعى دولة قطر إلى اكتسابها من خلال مشاركتها في معرض دبي إكسبو، وأهمها تسليط الضوء على تنويع الاقتصاد القطري والتعريف بمناخه التمويلي وإبراز الطابع الثقافي عملي
وارتباطه التشعبي إلى الحاضر والمستقبل بشكل صحيح، مثل معالجة المشاكل الحتمية مثل الاستثمار في رأس المال البشري، البيئة، تنمية المدينة، الموارد العشبية، التحولات الصناعية، الاقتصاد عديم الخبرة، التعليم وغيرها. كما غطت جولة صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم في إكسبو 2020 جناح الاتحاد الروسي الذي كان يختار له شعار العقل الإبداعي تحديد المستقبل، بالإضافة إلى إبراز الإنجازات الروسية النادرة في مجالات الصناعة والعلوم والتكنولوجيا. الإيضاح الذي قدم لسموه في مرحلة ما أثناء انتقاله إلى الجناح غطى جوانب عدد لا بأس به من الأشياء التي سيتم القيام بها عبرها جميعا خلال فترة المشاركة، والتي تتكون من أكثر من 50 مناسبة متعددة من الأمور، بما في ذلك الطاقة والتمويل والاستثمار والتحضر والفضاء والنقل والمناخ والتعليم والأدوية والرعاية الصحية. وهو مؤتمر عالمي ملتزم بالاستثمارات واحتمالات التعاون العالمي التغيير مع روسيا. وفي ختام الزيارة أعرب صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم عن تصوره لكل المفاهيم المبتكرة والأفكار المتفوقة التي شهدها في سياق تقوية الارتباط التشعبي بين الشعوب السابقة والقائمة من أجل رسم النقاط الواعدة، المستقبل الذي من شأنه أن يسمح لهم بالدفع إلى أعلى المستويات الممكنة من التنمية والازدهار. معرض إكسبو 2020 دبي شهدت أجنحة وساحات ومناطق المعرض حركة كبيرة من زوار الموقع الذين بدأوا رحلاتهم بمساعدة التعرف على خريطة موقع الويب وتوزيع المساحات والأجنحة، ثم زيارة أجنحة الدول المشاركة ولاعبي البرامج ومحتوى المواد ومجموعة من الأنشطة الترفيهية والثقافية التي يقدمونها. إن الإقبال الكبير لزوار الموقع من عدد من شرائح المجتمع للذهاب إلى إكسبو 2020 دبي يجسد إدراكهم الرائع لأهمية ورسوم وأبعاد هذه المباراة الدولية الكبيرة التي تقام في دولة الإمارات العربية المتحدة والشرق الأوسط وجنوب آسيا لأول مرة منذ 170 عاماً، وحرصهم على الاستفادة منه واكتساب شعاره ربط العقول وصنع المستقبل والتعرف على ثقافات الدول المتعاونة البالغ عددها 192 دولة والعلوم التطبيقية المعاصرة في تخصص الفرص والتنقل والاستدامة. احتفالات أصيلة بمناسبة استقبال حركة المرور خلال الحدث الذي يمتد حتى 31 من مارس 2022 مع ذكر حزم مواد المحتوى والتجارب المزدهرة التي يقدمها لزوار الموقع وضيوفه. كما شهد المعرض الاحتفالات باليوم الوطني الفرنسي في جناح فرنسا وفي ساحة الوصل. تحسن التنوع الواسع لزوار الموقع بشكل ملحوظ طوال فترة الليل، والتي شهدت عددا كثيفا من الزوار واصطفافا طويلا من حركة المرور أمام العديد من الأجنحة، والأكثر إثارة للدهشة جناح الإمارات وجناح المملكة العربية السعودية والجناح المصري وجناح سويسرا وجناح الصين، الهند والفلبين. مشاهدينا الكرام، شكرا لكم لمشاهدة الفيديو. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. إلى اللقاء.